السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو كيف ما كتشوفوا في العنوان الأصدقاء ديالي موجه إلى الشعب الفلسطيني، الشعب المقاوم، الشعب اللي تحدى بزاف ديال الظروف ومازال كيتحدى الظروف اللي تفرضت عليه من طرف الكيان الصهيوني، القوات الاحتلال اللي محتلة البلاد ديالهم. الشعب الفلسطيني المقاوم، الشعب الحر، الشعب اللي تحدى الظروف الاجتماعية والاقتصادية اللي طاحوا دابا حاليا فيهم. صراحة كيطلعوا لي بزاف ديال les vidéos اللي كنتأسفوا له حنا كمسلمين كانتماء للعرب على ان هذا الشيء اللي كيوقع لاخواننا في فلسطين، الاطفال والشباب والنساء والرجال والمسنين. صراحة كيطلعوا لي les vidéos بزاف، صراحة ما كنتأسفوا من ديك الوضع الكارثي اللي هما حاليا فيه، وكنتأسفوا له بزاف بزاف حيتاش ما قادرينش نعملوا شي حاجة. حنايا كشعب ما قادرينش الا نوصلوا الصوت ديالنا. صراحة انا كنشوف هاد les vidéos كيبقاو فيا بزاف. مؤخرا طلعوا لي قبيلتي، عاد طلع لي واحد الفيديو بقى فيا بزاف. الطريقة الناس مساكن ميتين بالجوع، ما عندهمش حتى اللقمة د العيش باش يقدروا كيف ما كنقولوا الا ما ماتوش بالحرب غادي يموتوا بالمجاعه. فكنتمنى بان الدول المجاورة اللي قريبه لهم انهم يعملوا بزاف ديال التحالفات باش يقدروا يوصلوا لهم المساعدات اللي محتاجينها الشعب الفلسطيني. في المقابل اننا حنا كنشوفوا هاد ال youtubers ديالنا طالعين كيبقاو يوجدوا ويوريو التصاور اللي هي ما خصهاش تورى، ديال كيفتخروا بانهم عندهم بزاف ديال الامور وكيفتخروا بانهم كيشريو الحاجات وكيعملوا الحاجات. في المقابل كيطلعوا لنا الفيديوهات اللي هما صراحة على الشعب المسلم، الشعب اللي كينتمي الينا كمسلمين وكعرب، انهم كيوقعوا في ديك الظروف وحنا نجلسوا نصوروا ونبقاو نعملوا. حنا مقبلين على الشهر رمضان، شهر المغفرة والطاعة والغفران اللي بزاف ولاو كيفتخروا به وكيفتخروا بالمنتوجات اللي عندهم والاغذيه اللي عندهم والاطعمة. كنتمناوكم اليوتيوبرزات اللي المهم ما تبقاوش تصوروا داكشي، عافاكم الله يجازيكم بالخير، ما تبقاوش تصوروا داكشي ما تبقاوش توصلوه للناس. وفي المقابل اننا كيطلعوا لنا فيديوهات الناس، انا قبيلتي شفت واحد الفيديو الشعب مسكين كيهز الطحين، كيهزو من الارض. ملي تشوف غير ديك التصاور خصك تاسف على الحال اللي انتينا عليه والوضع اللي انتينا عليه، تحمد الله وتشكره على هاد النعمة اللي عندك. فكنتمنوا ان الاخوان ديالنا في غزة هما صابرين وصامدين على البلاد ديالهم، ان ربي يقويهم وينصرهم ان شاء الله، والصهاينه الملعونين الله ينعلهم، لعنة الله عليهم وإلى يوم الدين. هما ملعونين ولعنة الله غادي تنزل عليهم قريبا، حيت داكشي اللي كيعملوا الأطفال والناس راه حرام في حرام في حرام. ولعنة الله على كل مسؤول اللي كينتمي من هاد الصهاينة اللي ما قالش حتى ضره ديال الكلام اللي تكون في صالح الشعب الفلسطيني، الشعب المقهور المحقور، الشعب اللي تظلم بزاف بزاف بزاف. كنتمنى بان غزة الحرة كانتماء احنا كمغاربه كنبغيو الشعب الفلسطيني، وخا بعيدة علينا جغرافيا الا انه القلوب ديالنا معاهم، وكندعيو لهم ديما بالنصر والنصر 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 ان شاء الله باذن الله. وحنا في شهر الغفران وشهر رمضان، شهر المغفرة والغفران، كنتمنوا لهم بانهم الله ينصرهم ويقويهم على هذا الشيء اللي هما فيه. ولعنه الله على الصهاينة، لعنه الله على الصهاينة.